مساكم الله بالخير يا شباب. مشروع نيوم كلكم سمعتوا عنه بوسائل التواصل الاجتماعي والإعلام والتلفزيون. مشروع ضخم وما في شك أنه هو يتوافق مع الرؤية الاقتصادية من رؤية المملكة 2030. ميزانية ضخمة، $500 بليون أمريكي تتشارك فيها المملكة العربية السعودية وأطراف استثمارية أخرى. يقع المشروع شمال غرب المملكة ويمتد بالأراضي الأردنية والسعودية والمصرية. مشروع يعتمد على الطاقة المتجددة، ولا موانئه ولا مطاراته ولا وسائل النقل الخاصة فيه والذاتية والذكية. يختص المشروع في مستقبل الغذاء، مستقبل الإعلام والإنتاج السينمائي، ومستقبل الترفيه، ومستقبل التطوير أو مستقبل التصنيع المتطور، ومستقبل العلوم التقنية والرقمية يعني الذكاء الصناعي وغيره. كل مستقبل من هذول يطبق أحدث التقنيات والدراسات، وتكون منطقة أو مشروع نيون هي منطقة الابتكارات والإنتاجية، وتصير فيها كفاءات وتصير فيها منافسة ينتج عنها تغيير ملموس في العالم الحديث. يعني بكل بساطة لا خلاف على جدوى هذا المشروع ينقل السعودية والأردن ومصر نقلة نوعية. انزين، خلني حق الجد الحين. من اليوم الأول اللي تقرير ماكنزي نزل باسم المملكة ما بعد النفط، الاستثمار والإنتاجية، ومن اليوم الأول اللي المملكة أعلنت عن رؤيتها 2030، وأنا كنت معارض موضوع السعودة لأنه يسحب الاقتصاد السعودي من اقتصاد مفتوح إلى اقتصاد مغلق، فهذا يأثر على الرؤية ويأثر على شغل ماكنزي أساسا اللي قدموه. ولكن بذيك الأيام كان في تصعيد شعبي، ان الناس تطالب بالسعودة، تطالب برسوم الوافدين عشان يطلعون وياخذون اماكنهم، تطالب باي شيء يحقق لهم وظائف، وكأن الوظائف ما تكون نتيجة تطور بالاقتصاد، كأن الوظائف شيء لازم يصير الحين. فكانت وجهة نظري واضحة، يا جماعة الخير ترى ما يصير السعودة، اذا صارت راح تقل الكفاءة الانتاجية، ما يصير المواطن نبديه على شخص أكثر كفاءة منه لأنه هو مواطن وهذا وافد، ما يصير. ولكن دائما الإصلاحات الاقتصادية لا ترضي الشعوب. مرت السعودية بمرحلة التقشف، اللي هي المرحلة اللي تتوافق مع آلية العمل لتحقيق أهداف الرؤية، واللي هي تكلفة للرؤية. مرحلة التقشف هذه وكون المملكة دولة ريعية، أن القطاع الخاص فيها يعتمد على مشاريع الحكومة ومبالغ اللي تجيها من الحكومة، وصار تقشف، فالقطاع الخاص تأثر سلبا. والقطاع الخاص والمقاولات غالبا العمالة اللي فيه عمالة وافدة، مع تطبيق رسوم الوافدين وايد من العمالة طلعت، لأن اوريدي القطاع كان تعبان لأنه تقشف وصار فيه رسوم تكاليف أكثر، فوايد وافدين طلعوا، السعوديين استانسوا. فما نقول ما كان في تكلفة، كان في تكلفة وكان في معاناة من التاجر ومن المواطن بسبب التقشف هذا وبسبب آلية العمل مالت الرؤية، واللي هي تكلفة لتحقيق أهداف الرؤية، هذا ما في خلاف عليه. ولكن الشيء اللي يفترض يصير أن المواطن يغير ثقافته بأن الدولة ملزمة أنه يتوظف ويبتكر شيء جديد وينتج شيء جديد، أنه يزيد من صادرات الدولة ويقلل وارداتها بنفس الوقت عشان يحسن إجمالي الناتج المحلي. ولكن هالشيء ما صار. وأيضا على التاجر أنه هم يغير ثقافته، أنه ما يستهدف التدفق النقدي اللي موجود داخل البلد، يستهدف التدفق النقدي اللي راح يجي من برا من خلال زيادة الصادرات أو تقليل الواردات. هذا اللي المفروض يصير. يعني كان راح يصير تحدي واضح إذا السعودية قدرت برؤيتها أن ب2030 تسوي نص الشيء هذا، تخلي نص التجار والمواطنين يعيشون أو يغيرون ثقافتهم ويستهدفون التدفق النقدي اللي جاي من برا. ولكن مو هذا اللي قاعد يصير اليوم. تغيير ثقافة المواطن والتاجر بالقوانين الاقتصادية الحالية داخل السعودية تكلف السياسة الاقتصادية أكثر بكثير من لما هي تسوي مدن جديدة بسياسات جديدة بقوانين جديدة بعمالة جديدة ما لها شغل بالعمالة السعودية. فرؤية المملكة 2030 ما عندها وقت إن هي تضخ المبالغ وتكرف ب10 سنوات تسوي هالشيء، فتروح حق الخطة الثانية اللي هي مشاريع جديدة
بقوانين جديدة بشيء جديد، مثل ما طلعوا بمشروع البحر الأحمر ومشروع نيوم. هالمشاريع بقوانينها بتكلفة تعادل 30 إلى 40% من قيمة أرامكو. راح تطبق سياسات جديدة ما تعتمد لا على المواطن السعودي ولا على التاجر السعودي لاستهداف الزيادة في الصادرات والتقليل في الواردات. هي مناطق جديدة تستهدف المستثمر الأجنبي أولا، والمستثمر الأجنبي يستهدف العمالة الكفء أولا، مو سعودي ولا الأجنبي، العمالة الكفء اللي راح تطلع له أرباح داخل المشاريع هذه. ونيوم ما راح تقدر تحط قوانين انه يفترض ان المستثمر الاجنبي يوظف سعودي ولا يوظف اردني ولا يوظف مصري. نسوي كذي المشاريع هذه ما راح تيجي، خاصة المنطقة خطرة وجديدة ما راح تيجي. اذا الرجل الاول في هذا المشروع مو سعودي، على اي اساس ان المشاريع هذه يفترض انها توظف السعوديين؟ ما راح توظف السعوديين، الاكفأ اول. بما انها مناطق جديدة، السعودة خلها بالرياض، خلها بالدمام، خلها بجدة، خلها بباقي مناطق المملكة، ولكن في نيوم الوضع يختلف بقوانين جديدة. باقي مناطق السعودية المواطن مو لاقي وظيفة، شنو يقدر يسوي؟ والله يقدر يصلح تليفونات، سعود قطاع التليفونات. يبيع مساويج، سعود قطاع المساويج. يبيع مسابيح، سعود قطاع المسابيح. وهلم جرة. هالأشياء ما تبني اقتصاد أساسا. ثانيا، إذا حطيت أنت الجنسية فوق الكفاءة، طبيعي ان المواطن لما يروح يسوي خدمه عند السعوديين اللي يشتغلون بالمجال هذا وشاف انه ما في كفاءه، طبيعي انه بيطلب اغراض من برا، لانه ما في دعم داخلي للكفاءات. فتيك سلع وخدمات رديئه تخلي الشخص يروح يتوجه الى المصدر من الخارج وياخذ منه ويورد داخل، بالنهايه ينزل اجمالي الناتج المحلي. واساسا القطاعات هذه ما تاثر على اجمالي الناتج المحلي، مو من كبر حجمها. فما نبي نعيد موضوع السعودة، فاحنا خلاص متفقين او وجهة نظري واضحة بموضوع السعودة، وتكلمنا عنها ب4 ستوريات 5 ستوريات قبل. ولكن الحين اللي صار ان مشروع نيوم خلى على جنب. السعودة خلاص تبونها، انتم عايشين بالرياض، عايشين بالدمام، خلوا عندكم سعودة، خلوا عندكم شغلكم، واللي اساسا ما راح يفيد جمال الناتج المحلي ولا راح يسوي شيء. خلونا احنا بنيوم نشتغل على كيفنا، احنا نسوي اشياء ونحط قوانين ونسوي شغل يزيد اجمالي الناتج المحلي عن طريق زيادة الصادرات. ما عندنا سعودة، السعودة خلوها عندكم، لا تجيبونها هناك. خلنا بنيوم نركز على الكفاءات من أي جنسية كانت والمستثمر الأجنبي فقط. انسى قوانين السعودية، انسى قوانين الأردن، انسى قوانين مصر. هذه منطقة جديدة فيها قوانينها الخاصة فيها، وتشتغل على مزاج اللي يصب بجيبها. فأضخم مشروعين، مشروع نيوم ومشروع البحر الأحمر، فيهم هدف زيادة الصادرات وتقليل الواردات في كل من الدول الثلاث وزيادة إجمالي الناتج المحلي. فما راح يستغلون أو يستخدمون أي قانون بأي من الدول الثلاث هذا يتعارض مع الهدف الأساسي للمنطقة. هذا واضح وضوح الشمس. السؤال الحين حق الأخوة اللي كانوا يشيدون في السعودة وما زالوا يشيدون في السعودة، خير كوجا مرحبا، أنت الحين تشيد نيوم تتعارض مع السعودة اللي أنت تشيد فيها. أنا أشيد كيفي، أنا معارض للسعودة، والمنطقة هذه تعارض أو ما تتوافق مع السعودة وما فيها سعودة، فيحق لي أن أنا أشيد. أنت خير ليش تشيد؟ بس ولا وياهم عليهم. من الأساس كان التبرير أن السعودة توجه السوق إلى السوق المغلق، وإلغاء السعودة يوجهها إلى السوق المفتوح. نيوم سوق مفتوح مو سوق مغلق، وأنت أساسا ما كان عندك تبرير أن أنت بسعودة بس عشان توظيف عيالنا. زين ولدك ما عرف يشتغل، وإذا يجمعنا عيالنا واشتغلوا كلهم وما في كفاءات راح ينهار الاقتصاد وما يصير اقتصاد مستدام، ولا يصير في تعزيز للصادرات ولا في تقليل للواردات. بس أنت لا، طق بالك لا ولدي لازم يشتغل. فلا تيجي تشيد هني بنيوم معتقد أن نيوم بتفيد ولدك اللي ما لقى وظيفة بالرياض إلا عقب السعودة، معتقد أنه بلقى وظيفة بنيوم. ما راح يقايش، لأن الموضوع هناك على الكفاءات مو على الجنسية. السعودي حال المصري، حال الأردني، حال كل الجناسي الثانية. طيب هذا كان جانب السعودة. الجانب الثاني هو الموقع. شمال السعودية يمر على الأردن والسعودية ومصر. بتقول ليش مصر والأردن يدشون بالمنطقة هذه؟ أوكي، مصر منطقة
استراتيجية، عندها موقع استراتيجي مميز، عندها قناة السويس، وقناة السويس تخدم المشروع هذا. ولكن الأردن ليش؟ ما أدري. لكن اللي نشوفه أن الأردن ومصر كلهم عندهم حدود مع منطقة نزاع صار لها 50 60 70 سنة. منطقة النزاع وعدم الاستقرار هذه راح يستخدم فيها آلية. الآلية استخدمت بواسطة سنغافورة لما همشتها ماليزيا، وهي تحويل منطقة النزاع وعدم الاستقرار إلى منطقة استقرار تجاري. يعني من منطقة عدم استقرار سياسي إلى منطقة استقرار تجاري تستفيد منه جميع الأطراف، فيصير عندنا استقرار سياسي. طبعا قبل كان في عدم استقرار لأن كل دولة عندها سياساتها الخاصة فيها، ولكن إذا صارت المنطقة منطقة جديدة بقوانين جديدة ما لها شغل بقوانين الدول الثانية، يصير ممكن في تفاهم واستقرار سياسي وتجاري، فتصير أشبه بسنغافورة أو أمريكا بأول أيامها، أن تجتمع فيها كل الديانات وكل الأطياف وما يختلفون ولا تصير مشاكل بينهم، لأن كلهم بالنهاية يحققون الفائدة الاقتصادية لهذه المنطقة. فإذا أنت تميزت بالكفاءة الإنتاجية، سواء كنت أردني، سواء كنت سعودي، سواء كنت هندي، سواء كنت مصري، سواء كنت كويتي، سواء كنت قطري، سواء كنت فلسطيني، حياك الله. نيوم راح يصير لها حدود مع دولة أخرى. الدولة الأخرى هذه قد تتعارض مع دول عربية ثانية، ولكن اللي بين الدول العربية والدولة الأخرى ما له علاقة باللي بين نيوم والدولة هذه. كل واحد يمشي وراء مصلحته، ونيوم عندها مصالح وعندها أهداف تسعى إلى زيادة إجمالي الناتج المحلي وزيادة الصادرات وتقليل الواردات وزيادة الاستثمار. فإن كان هالشيء يمشي مصالحها ما لها شغل أي رأي ثاني ولا رأي الدول اللي هي عليهم. فولي العهد قالها ما نبي ننقل التطرف هناك. يعني أعتقد رسالته ما في أوضح منها، أبدا ما في أوضح منها. وفي نهاية الأمر نيوم هي سنغافورة البحر الأحمر، وراح تنقل الدول الثلاث نقلة نوعية ما في شك، ولكنها بلا شك مجردة من مبدأ كبرت عليه أجيال وثقت بالوحدة العربية، وما علينا شرها إذا الوحدة الخليجية على المحك. الستوريات اللي قبل على هالرابط أو على تطبيق موجز. تصبحون على خير، مع السلامة.